اهلا وسهلا ومرحبا. مقرونة بالدجاج العربي. مضيت سكينتي مليح ومن بعد قصيت الدجاج وحطيت شوشتو. انا باش نخليه بالجلده، هاكا عربي، مش بتقولوا لي شو بالجلده، انا نحبه بالجلده. حطيت الدجاج يتقلى، هروس، تبلو، كروية، كركم، فلفل اكحل، فلفل احمر، طماطم حكه، طماطم كعب. هبطت لينا جبت لي وريقات رند من الجنينة، ومن بعد لي مرقت بشوية ماء على خاطر الطماطم كعب تسيب الماء نتاعها. ومن بعد شديت هيك الثوم هرستو مليح بالملح ورميتو في شطر التين باش يقعد يعطيني هكا اللفاح نتاعو الثوم. ومن بعد رميت قرينات فلفل، جاتني موزوزه. كسرت حطيت مقرونتي كاملة ما نكسرهاش، الماء غلا، رميت عليه شوية ملح، رميتها 7 دقائق بالضبط. ومن بعد سقيت. يا اللطف ملا الريحة فيه وحاول بنا والشي حاجة من وراء العقل. جربوها وعطيوني.